السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ اشتقتلكم. شو طابخين اليوم؟ شكون طابخين اليوم؟ احنا غدانا بامية دارية. يحب البامية يحط لنا like ويشترك بقناتنا. نورونا سفرة آية. البامية الدارية أكلة دارية، سويها بلحمة الخروف، يكون جنبها لبن وفلفلة خضراء. نساويها سلطة بخبز التنور أو يكون جنبها رز. إذا بدكم الطريقة حبايبي رح نحط الرابط بصندوق الوصف. بحبكم كتير، تحياتي إلكم. أشكركم كتير على المتابعة وعلى الاشتراك بقناتي. البامية أحبها كتير، وجبتي المفضلة. إذا تحبون البامية اكتبوا لنا التعليق حلو، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة. وبحبكم كتير، و bye bye.